الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. هو الله. سبحان الله عما يشركون. هو هو الله الخالق البارئ المصور. المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله الخالق البارئ المصور. المصور له